Seeing eyes of mine, what do you feel beside? السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين لاباس ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم هو عباره عن وصفه، نقدروا نقولوا عليها ماسك او اون كريم. مهم، هي سي اون غوسيت ناتوريل. علاش قلت لكم اون كريم؟ حيت هي كدار كماسك بالليل وكنبقاو بها توت لا نوي حتى لو لوندومان عاد كنغسلوها. دونك كنبقاو بها الليل كامل حتى الصباح عاد كنغسلوها. الدور ديال هاد الماسك اولا هاد لا كريم هي ايدغاتونت و كتكومبونسي اولا كتعوض داك الماء اللي كنكونوا فقدناه بوندون لا جورني ديال الماء في وجهنا. فوالا كترمم الوجه، كتغوجينيري لي سيلول مورت، دونك كتجدد الخلايا الميته و او ميم طون كترطب بشكل هائل. المكونات سهله وكي متواجده، يعني تقدروا تلقاوها في البلايص اللي كيبيعوا لي تروك ناتوريل، اللي كيبيعوا لي برودوي ناتوريل، منتوجات طبيعيه. ميم لي بارفومري اللي اللي كيبيعوا داكشي ناتوريل. الوصفه عباره عن مكونين فقط. عندنا هذا لو جيل دالوي فيرا، دونك جيل الوي فيرا. هنا كنحرص وكنأكد على انه يكون ان جيل ناتيف، جيل بور ما مخلطش، ما فيهش الريحه سون بارفان. يكون فريمون ان جيل لي ناتوريل، و يعني سواتو ما تحيدوه من داك من النبته ديالو اولا تشروه من مصدر موثوق. لو جيل دالوي فيرا فيه مضادات اكسده، فيه بزاف لي زونتي اوكسيدون، كيرطب، دونك فيه بزاف لي زاكتيف هيدراتون، كيعوض الماء اللي كيضيع لنا في البشره في بوندون لا جورني. كيتستعمل كمرطب من بعد تعرض لاشعه الشمس، يعني بارفوا فاش كنكونوا في لا بلاج اولا تعرضنا بزاف لاشعه الشمس في بوندون لا جورني وحمار لينا وجهنا، دونك كنديروه في لا فين لا جورني، في اخر اليوم اولا في الليل كنابليكيو على وجهنا باش كومسا كيخفف لينا ديك الحموريه وكيلطف لينا البشره. دونك فوالا سي ضد الاحمرار البشره، اونتي روجور. سينو بالنسبه للناس اللي كيديروا لا سيغ، من بين احسن لي تروك او الحاجات الطبيعيه اللي ممكن نديروها من وراء لا سيغ هي هاد لو جيل دالوي فيرا. من الاحسن يعني يكون كما قلت لكم يكون ناتوريل ويكون ان جيل ناتيف. هو احسن بكثير من الزيت. كاين دي بيرسون اللي كيديروا الزيت من وراء لا سيغ، وهذه حاجه خاطئه، ما كنصحش بها نهائيا. كنصح بلو جيل كيبرد وكيغوتاردي لا ريبوس دي بوال، دونك كيخلي كيعطل الشعر، كيعطل نمو الشعر. فوالا كيتستعمل ميم بور لي بروبليم دو بو، ا سافوار ليكزيما و دوطخ بروبليم. المكون الثاني عندنا هو زيت الجوجوبا. زيت الجوجوبا سي اون وين فيجيتال، معروفه عليها انها كتيدغاتي لا بو، وكيحماقوا عليها لي بو ميكس حتى الغراس بحال لي بو ديالي. علاش؟ حيت كتعتبر اون ويل سيش، دونك زيت جافه، ما كتخليش ان فيلم غرا في لابليكاسيون ديالها. فاش كنابليكيوها ما كتخليش ان فيلم غرا، ما كتحسيش بوجهك مزيت بحال ما درتيش زيت، بحال درتي غير اون كريم وشرباتها البشره. يعني هذا الزيت كيتشرب هذا غير البشره، وما كتحسيش براسك جيني، وما كتحسيش براسك دايره شي زيت اولا مزيته اولا اون سونساسيون بيزار. دونك هذا الزيت هو اللي غادي نستعملو اليوم، حيت غادي نباتو بلو ماسك اولا لا كريم. و en même temps نسيت ما دويتش لكم، ما طرقتش الموضوع المسام اولا لي بور ديلاتي. ما كيخليش لي بور اولا المسام يوسعوا، ماشي بحال الزيوت الاخرين.
دونك بحال زيت البندق، بحال زيت المكاداميا. هاد الزيوت مزيانين لي بو ميكس حتى الكراس. فوالا هادشي فيما يخص المكونات. فيما يخص الطريقه فهي سهله جدا. دونك نبداو على بركه الله. كناخذوا اون بوتيت كويير ديال لو جيل دالوي فيرا ديالنا، على حسب وجهكم واش كيشرب دغيا ولا لا. ناخذوا حنايا دو بوتيت كويير. انا هاد ديال علاش هنايا عندي غير كميه قليله، حيت انا ديما جو لو غارد في الثلاجه باش كوم سا يل غارد لي بروبريتي ديالو. من الاحسن ما تخليوهش في لا تمبيراتور امبيونط، حيت كيكون هو ناتوريل ديما كيبغي يبقى في الثلاجه. مي سينو هذاك اللي كتاخذوه نيشان من النبته ديالو كيتستعمل هذيك الساعه، كتكرط هذيك النبته وكيتستعمل ديك الساعه. هذا كيكون كيصبر شويه حيت فيه دي كونسيرفاتور مي ناتوريل، يعني كي نو سون با توكسيك، ماشي مضرين بالصحه. فوالا دونك هنا درنا دو بوتيت كويير سوب، جوج معالق صغار ديال لو جيل دالوي فيرا. وكنزيدو عليه هنايا هاد لو فلاكون. عندنا ان فلاكون ا بيبيت دونك كيدوزي مزيان. كنزيدو 4 القطيرات. فوالا هنا كيتهز لينا الزيت. 3 4 فوالا 4 القطيرات. نسدو لو فلاكون. هاد لي فلاكون اللي كيكونوا هكا اوباك مارون زوينين حيت ما كيدخلوش لا لوميير، ما كيدخلوش الضوء، اي كيغارديو لي بروبريتي ديال لو برودوي. هنايا كنحركو كتولي عندنا اون كريم. تقدروا تزيدوا هذا الفيتامين او، كيما تقدروا ما تخليوه غير هكا ماشي مشكل. فوالا هذه هي لا كريم ديالنا. هنا كنكونوا زعما الطريقه ديال لابليكاسيون ديالها على الوجه، طريقه التطبيق. كنغسلوا وجهنا كالعاده بالليل. كنغسلوه مزيان، كنشفوه وكنحطوا هاد لو ماسك حتى كينشف. ونعاودوا الا بقى لينا شي شويه نعاودوا نزيدوا ثاني فوق داك اللي ناشف، ونباتوا به الليله كامله حتى لو لوندومان ونغسلوه. راه كيكون فريمون لو لوندومان في الصباح كتلقاو وجهكم الرطب فاش كتغسلوه. هاد لو جيل دالوي فيرا كيدير بحال واحد التقشير لطيف للبشره، يعني لي سيلول مورت الخلايا الميته كيزولهم بطريقه لطيفه بلا ما يضر البشره، و ميم طون كيرطب وكيغوجينيري لي سيلول مورت، كيجددهم. وبالتالي كتولي عندنا نشره باردون، كتولي عندنا بشره نظيفه ورطبه وخاليه من العيوب. فوالا سيتي تو بور اجوردي. هادشي اللي كان كان اللي عندنا اليوم. كنتمنى يعجبكم الفيديو، كنتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها. الا جربتوها اولا ديجا مجربينها خليوها لي اون كومونتير. نخليكم نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. ابيانتو.